أبي. أحب العمل، أحب من الناس عمل وعاملة، أحب ذلك الذي يوجد في الحديقة ورثاق عن أبيه شجرة واحدة فيغرس إلى جانبها شجرتان. أحب رجل الذي يتناول الأخشاب الأخشاب جافة مهملة صي فيصنع منها بهدا للأطفال. حبلى بالأغنام، وحب الرجل الذي يقام من صخور منازل منازل. أحب ذلك الذي يحول طينة طينة الذي يحب من قطن القميص ومن صوفي إلى أن يأتي للزيت أو للعطر. هو أحب الذي يحييك من القطن القديم.